Ça, c'était bien. C'était bien. السلام عليكم l'équipe، واش راكم؟ Bon، واش راكم؟ لاباس؟ J'espère que راكم bien. واش راكم؟ لاباس خوتي؟ يعطيكم الصحة، merci beaucoup. الله يعطيك الصحة ياسين les hommes العزيز. Donc رانا اليوم في une nouvelle vidéo، رانا donc مع الياس اللي تعرفوه كامل. يعرفوا كاع الناس. اللي يعرفوه كاع الناس، voilà. Et شكون هذا؟ هي en vrai انا l'ingé son اللي ما كانش عندكم واحد في ال tournage. إيه، حقا باش ما نخلصوش. Figurant خو، figurant، ما ندير والو. عطيت له الماء. المهم ومعنا سيد علي، سيد علي. سعيد. سعيد. سعيد، voilà. Donc رانا في une nouvelle vidéo. في la vidéo تاع اليوم راح ندير، ça sera une vidéo réaction، راح نشوفوا les reels، les vidéos، les passages اللي بعثوهم لنا. On vous a demandé de nous envoyer des trucs marrants, des trucs drôles, عفايس يضحكوا. Donc c'est quoi le délire تاع la vidéo؟ Vas-y Elias, vas-y. اسمح لي. وشنو؟ ميكرو، واو. ما تكوبيش. يا قلنا بعثوا لنا كاع les reels هادو، les vidéos كاع، يعطيك وقت القات، سمحوا لي. التليفون. Donc بعثوا لنا كاع les reels، les vidéos. كيف وقت الرقاد انت بازير سريدان. لا. قال لك عجبني الجامع، قال لك وقت الرقاد. خاطر les vidéos بعثوهم لنا في انستغرام. Le but du jeu ولا le but تاع la vidéo، c'est qu'en fait راح نشوفوا، et le but c'est que ما نضحكوش. ما لازمش نشوفوا تضحك. Les vidéos تاع الضحك، ما لازمش نضحكوا. Donc celui اللي يضحك à la fin، نشوفوا شكون اللي عنده le plus de points، شكون اللي يضحك الكثر. اللي يضحك الكثر هو اللي يخسر، ماشي اللي يربح en fait. اه oui. Oui. Voilà، donc اللي عنده le plus de points هو اللي يخسر. نحسب حتى ثلاثة، لازم تقولوا لي une idée en même temps. واحد، زوج، ثلاثة. عشاء. C'est bon، عشاء، c'est réglé. اللي يخسر C'est réglé. يخلص عشاء. C'est réglé، c'est réglé. بصح un bon عشاء. Un bon عشاء، un Yes. Sacré عشاء. اي voilà. Ça fait longtemps ما كليت هذيك هي. واش خو؟ الله غالب، حياة les ingé sons. Ça fait quoi؟ شوف، ما يخلصوناش بزاف، ما يخلصوناش مليح، هذه هي. صح، اي on y va، démarrer première vidéo. بسم الله. بسم الله. بيت الوجه، بيت الوجه. انت وتحبك شريكي. لا. ها راه déjà كان مخرج رجلو يتبرد، كرموه مسكين. الغاوة صاحبي. OK. نا. لا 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 لا، OK. عندنا اللي راهو في les coulisses يديسيدي est-ce que ضحكنا ولا لا لا. What about this idea? You get to the final, Portugal v Argentina. You score two, Messi scores two, and last minute, 94th minute, you score a third for your hat trick and you win the World Cup. Is that, be honest, Too good. Come is that the dream? On. It's too good. Baba Bowie. Baba Bowie. Portugal. ما ضحكتش. ما ضحكت. والله وعندنا جوج مرات لا ما ضحكتش، ما ضحكتش. اسمع، درت لقيتو هكذا. C'est le truc يا خو، انا ما نضحكش. انا ما نضحكش. يقول لك ما صاحبي بيناتنا، بيناتنا ما صادفاتش la chute تاعها. لا لا، كنت نستنى في chute، بصح خويا كنت نستنى فيها باش ما نضحكش. Next. خاطر على بالي شنو حيخلص العشاء. اصبر، troisième، هاي سلام سلام. لا، عندنا كاين arbitre. كاين arbitre. خنزرش كاع فيا شريكي. يسوي يتنفخ كيف كان بوكي. فهمت بجد هكا قبيلة. كيضحكوا يتنفخ هكذا. انا عشاء والله ماني مخلصو. لا حبيبنا، هذا je pense que الله خلق كل شيء له بالاكوان، خلق الانسان مساوي، اعطاله صحة البدان، جعله ضعيف وقوي، فضلوا على الملك والجان، سكنوا جنة جننها خضراوي. خضراوي. الله خلق كل شيء بالكوان، خلق الإنسان مساوي، أعطاله صحة Il est fort, hein. جعله ضعيف وقوي، فضلوا على الملك والجان، سكنوا في سحر الجنان، جن. انا خاوتي جاوب، ما تقولوش بلي مانيش نضحك. صادفني يا عمالك. انا صبر نفهمهم انا علاش مانيش نضحك. Pour le moment انا اللي راني رابح. علاش؟ علاش؟ Parce que انا le truc vidéo شتي ال concept عباك بلي capable détail هكذا، هذا ويعرفني détail قد هاك، والله ما نحبس vidéo complet. تسمى راني نستنى، راني خايف من هذاك ال détail. الكباش راهم غاليين، انت مازالك رخيص. لا هذا الكريم. غاليين. لا هذا الكريم. داك ال cringe. Parce que انا مازال نحوس واش يتهدر يخرج لي القبايلي. اشرف خالد انت مازال هذا واحد يا هذا ال cringe. C'est raciste ثانية، واش راه دوك؟ Non, c'est pas raciste, non. غبي كاع يا خو. Non, c'est pas raciste, parce que كاين plusieurs langues. هذه ما كان لازم تحبط. دير تشو pause، دير pause، دير حبسها. السلام عليكم، واش كاين هنا؟ Bon خوتي، ماش نقدروا نكملوا هاد la vidéo parce que كاع les vidéos اللي لحقوا لنا مور هاد les passages هادوما فيهم كلام بذيء. Voilà، راني نقولها لكم بدون filtre. Donc واش راح يصرى السمانه الجايه؟ C'est que كل واحد فينا راح يخير vidéo des vidéos الاخرين ونسيو نضحكوا بعضنا. Voilà، و capable يكون فيها CPA. ما تعرف هذه الدنيا. En tout cas l'équipage، يعطيكم الصحه كي تبعتوا هاد la vidéo و j'espère عجبكم ال concept. نتلاقاو السمانه الجايه ان شاء الله. ما تقلقوش، ما تروحوش بعيد، et ديروا j'aime، بارطاجيو، كومونتيو، راكم تعرفوا بلا ما نوصيكم. هيا تهلاو.